ناس ديال السكن الاقتصادي 60 mètres carrés، هانتوما عندكم الاخوان فكرة زوينه، كديروا الحديد تلصقوه في الحيط وتغطيو داكشي بالعود ولا بشي حاجة اخرى، وتحطوا الناموسيه ديالكم وديروا لها واحد العود، واحد البلاكه اللور كتلصق في الحيط باش داكشي يبان زوين، ولتحت كتحطوا حويجاتكم ودير واحد الخاميه بحال هكا، وتقدر عاوتاني دير الدروج باش تحط فيه كتيبات اللعيبات باش توصل المسائل. لكن السقف خصو يكون عالي، هذا هو المشكل اللي غادي تلقاو. السقف خصو يكون فيه 3 متر، 3 متر على الاقل باش يبان داكشي، باش تلقاو المساحة فين تحطوا المسائل ديالكم. فكرة الصراحة واعره، استغل كاع المساحة اللي كاينه في الغرفة رغم ان الغرفة صغيرة بزاف. شو هو داير مكتب كاع ما طيحش لك في البال ان مكتب غيجي تماك، وهنا غتجي جليسه واعرة. هذه تجي غرفة ديال الوليدات، واحد ابن ديالك تحت يدير فيه تلفازه السينما يتفرج فيها، والجهة الاخرى غادي يكونوا فيها الا كانت بنت يكون فيها بلاصة فين.